السعال، حساسيه الصدر، البلغم في الحلق، هادو اشياء اللي هذه هي الوقيته ديالهم. يعني فصل الشتاء او لما كيكون البرد كيعرفوا ان كيكثر السعال، تيكثر يعني كتكثر الانفلونزا. بالنسبه اللي عندهم الربو او الضيقه او الحساسيه، يعني في فصل ملي كيكون البرد او في فصل الشتاء تيزيدوا يعني تخنق لهم الصدر ديالهم اكثر. ان شاء الله باذن الله كنلقى بزاف ديال التعاليق. اختي عطينا وصفه للسعال، اختي عندي حساسيه في الصدر. ان شاء الله باذن الله في هذا الفيديو هذا غادي نعطيكم 3 وصفات اللي من اقوى المجربات، وانا صراحه ما تيخطاونيش في فصل الشتاء او لما كيكون البرد او لما كنحس ان يعني غيجيني السعال او البلغم او اي حاجه، وكنعطيها حتى للبنيته ديالي اللي عندها 9 سنوات. يعني هاد الوصفات اللي غنعطيكم راه كبار وصغار، يعني تعطيهم حتى للاطفال ديالكم الا كيعانيوا من نفس المشكل، ولكن راه ما غاديش تمحنوا لا نتوما لا الاطفال ديالكم. يعني هاد الوصفات باذن الله غيجيبوا معكم نتيجه يعني بسرعه البرق. فغادي نعطيكم 3 وصفات كما قلت لكم. الاولى ان شاء الله باذن الله بالنسبه للسعال، الثانيه ديال اللي عندها الحساسيه وكتصلح حتى اللي عندها الربو، والثالثه بالنسبه اللي عندها البلغم في الحلق. باش غنبداو دابا؟ نبداو بديال السعال. بالنسبه للسعال غادي تاخدي مقدار 100 غرام من الثوم غيكون مبشور، غتاخدي 250 غرام من الماء، تقريبا كأسين ديال العنبه من الماء. المهم انا غنخلي لكم كلشي الوصفات يعني المقادير مكتوبه في صندوق الوصف. فغتاخدوا مقدار قلت لكم 250 غرام من الماء، مقدار كأسين ديال العنبه، مع 100 غرام من الثوم، تقريبا واحد 4 فصوص من الثوم، وغادي ديروهم يغلاو. هذاك الماء مع داك 100 غرام ديال الثوم غتخليوهم يغلاو على نار مده 5 حتى 10 دقائق. غطفيو على النار ديالكم وغتضيفوا عليهم مقياس 250 غرام من سكر حبيبات، وغادي تخلطوه. هذا راه هو بحال المشروب او بحال السيرو اللي كيتباع في الصيدليات ديال السعال، ولكن نتوما غتصنعوه في البيوت ديالكم سيرو او مشروب منزلي، ولكن راه النتائج ديالو روعه. وغتبقاو تشربوا 2 أو ملعقتين كبيرتين كل صباح، فقط ملعقتين كبيرتين غتشربوهم كل صباح على معده فارغه. بالليل غادي تاخدوا اوراق الخس وغادي تضيفوهم حتى هما في ماء غليان، واحد الكاس ديال الماء غديروا فيه واحد الورقه ديال الخس، غتخليوها حتى هي تغلى، غادي تحليوها بالعسل وغتشربوها دافئه بالليل يعني، وغادي تنعسوا يعني ما تنوضوش للبرد. وان شاء الله باذن الله راه غادي تحيد لكم السعال. الا تبعتوها 2 أو 3 ايام واخا يكون عندك هذاك السعال الحاد، راه بعدا من اول يوم غادي تحسي بالفرق، ان الكحباره كاين اللي كيبقى يقبطوا داك السعال حتى الصدر ديالو كيبقى الوجع، كيحس بالوجع بقوه يعني المجهود اللي كيدير ديال السعال. فان شاء الله غديروها وغتحسوا ان السعال هبد عليكم، وغالبا في اليوم الثالث يعني اليوم الثاني الثالث صافي ما غيبقاش عندكم السعال. دابا ان شاء الله غادي ندوزو بالنسبه للبلغم اللي كيكون في الحلق. غتاخدوا الاوراق ديال الملفوف اولا الكرومب كنقولوا اولا ليشو، كل واحد اش يسميو. غادي ديروهم في ماء وتخليوهم يغلاو واحد المده ديال 5 أو 10 دقائق، غتطفيو عليهم. غتاخدوا كاس من داك الملفوف المغلي وغتضيفوا عليه ملعقه من العسل وغادي تبقاو تشربوه. يعني تشربوا كاس في الصباح كاس في الظهيره، يعني حاولوا تشربوا كاسين في اليوم. غادي يساعد هذاك البلغم انه يخرج، وغادي حتى اللي عنده بالنسبه هذاك النهج كيبقى ينهج يعني حتى داك النهجه غادي تحيد لكم باذن الله. هذا الماء ديال الكرومب او الملفوف راه من اروع ما يكون، كيكون دافئ، كتخلطوه بالعسل وكتشربوا كاسين باليوم وغادي تلاحظوا النتيجه ان شاء الله. دابا غادي ندوزو بالنسبه اللي عندها الحساسيه ديال الصدر او لا الربو. كاين اللي كتبقى يعني كتنهج
الا خملات او لا طلعت في دروج او لا الا دارت شي مجهود ولو هذا، كتبقى تنهج مسكينه وكتسمع. كاين اللي كتسمع بحال الصوت ديال الطيور ديال العصافير، داك الوزوزه ديال العصافير كتسمع ليها في الصدر ديالها. وكاين اللي كدير كتسمع بحال كما قلت لكم صوت العصافير في الصدر ديالها بقوه النهجه. فان شاء الله هاد الوصفه هذه اللي غنعطيكم من اقوى المجربات غادي ديروها باذن الله وغادي تردوا عليا الخبر. غادي تاخذوا كأس ديال ماء البصل الاحمر، كأس ديال ماء البصل الاحمر، غتضيفوا عليه كأس ديال السكر، يعني نفس المقياس كأس ديال البصل اللي عبرتوا به ماء البصل غتعبروا به كأس نفسه ديال السكر. غادي تحركوا ديك السكر حتى يذوب مزيان في داك الماء البصل، وغديروه على نار حتى يغلى واحد 10 دقائق. غادي تبقاو تشربوا ملعقتين في الصباح وملعقتين في الظهر في الظهيره وملعقتين بالليل عند النوم. هاد ماء البصل مع السكر راه بالنسبه اللي عندها الحساسيه. كاين كذلك كأس ديال الحليب، كتبقاو تشربوا كأس ديال الحليب فيه 3 رؤوس او رأسين من الثوم مبشور، حتى هو راه زوين، يعني كيبرد شويه اولا كيهدن. وانما هذه ديال البصل مع السكر راه قويه، من اقوى المجربات. ان شاء الله باذن الله غديروها وغادي ترحموني عليها. يعني قلت لكم كأس من ماء البصل الاحمر مع كأس من السكر، كتوضعوهم على نار يغلاو مده 10 دقائق. كتبقاو تاخذوا ملعقتين كبيرتين في الصباح، ملعقتين كبيرتين في الظهر، ملعقتين كبيرتين بالليل عند النوم، وان شاء الله يجيب الشفاء للجميع. كنتمنى نكون فتكم بهذه الوصفات وغنخليهم لكم كلهم مكتوبين في صندوق الوصف. دمتم في رعايه الله وحفظه، راكم ديما في القلب، احبكم في الله. الفيديو اخر ان شاء الله، كنموت عليكم.